السلام عليكم اخوات، جيسبر كو فوز علي بيان. مرحبا بكم في هاد لا نوفيل فيديو هادي. ان شاء الله تلقاكم بخير وعلى خير. كالعاده جيتكم بقصه فيها عبره ولا فيها استشاره. مولات الحكايه بغات تحكي لكم هذه الحكايه باش تستشيركم في موضوع مهم بزاف وفي نفس الوقت تدو منها العبره. الحكايات هادو تاع الناس اي واحد وانا واحده منكم نستفادوا منهم، وباش ما نطيحوش في نفس الخطأ اللي طاحوا فيه اللي قبلنا. في نفس الوقت ديتكم معايا، خرجتكم في جولة حديقة شابة بزاف، راح يعني تتمتعوا بها. نقول كامل الناس اللي دخلت للفيديو نقول لكم مرحبا بكم. ما تنساوش دعموا لي القناة لأنها قناة مليئة بالقصص الواقعية والحقيقية اللي كما نقولوا محتوى نظيف اللي يفيد المجتمع. ما نطولش عليكم، نبداو في الحكايه ونقول لكم باللي الفيديوهات الجايين متعه وقوه قوه كما تبغوها، مالئين بالروتينات بالخرجات والجولات في المحلات. نقول لكم مرحبا بكم ونروحوا لحكايه اليوم. حكايه اليوم تقول: انا فاطمه في عمري 42 سنه، وعندي اطفال. بغيت اليوم نساء ولا نحتاج اليوم نساء واعيات ينصحوني في الحكاية تاعي، على خاطر خطيرة بزاف، راح تدو منها الدرس وراح تدو منها العبرة، وفي نفس الوقت نحتاج منكم استشارة عاجلة. نحكي لكم حكايتي من نهار اللي الأخت تاعي دارت اكسيدون في سنة 2009. كانت هي والزوج تاعها خدامين، وراح يعني هذاك اليوم راح يجيبها يوميا، يروح يجيبها من الخدمه يوميا هكذاك. ذاك النهار خرج بناته واحده من التحضيري، والزوجه كانت صغيره بزاف، كانت مخليتها عند واحده المراه. هذاك النهار كان اخر يوم ليهم، وكان يوم مشؤوم بالنسبه للعائله تاعنا. في جانفي 2009 الزوج تاعها راح يخرجها من الخدمه، داروا اكسيدون، لله ما أعطى ولله ما أخذ. توفات هي والزوج تاعها، وقعدوا البنات عايشين. البنت في عمرها 5 سنين كبيرة، والزوجة في عمرها 3 سنين. أختي قبل ما تموت كانت في المستشفى، يعني كانت في السبيطار، في الدقائق الأخيرة وتلفظ أنفاسها، طلبت أنه بنتها الكبيرة تعيش عند الأب تاعنا، يعني جدها تاع امها، وطلبت البنت اللي في عمرها 3 سنين انا اللي نربيها، ووصاتنا نتهلاو فيهم ونديروهم في عينينا. توفات، درنا الجنازة وربي يرحمهم. وهنا بدات الرحلة تاعي مع هذه البنت اللي في عمرها 3 سنين، هذه اللي جيتكم عليها اليوم باش تعطوني الحل معها كيفاش. وكما وصات اختي ربي يرحمها، البنت الكبيرة اداها الاب تاعي، رباها هي والام تاعي، رباوها نعمة تربية، خرجت قافزة ساجية متربية وقارية الحمد لله يا ربي. البنت الزوجة اللي في عمرها 3 سنين ديتها انا نربيها، وفي هذاك الوقت كنت حاملة بنتي الكبيرة. لا علينا، ربيتها مع ولادي كيف زدت جبت يعني 5 بنات، 5 ولاد عفوا، 5 ولاد، وهي السادسة جبتها قبل، وبعد زدت 5 ولاد. ربيتها معاهم كي شغل بنتي، نقدر نقول لكم بنتي ماشي كي شغل بنتي. المهم ربيتها مع ولادي في 5، ويشهد ربي عليا جامي فرقت بيناتهم. كيما نحضنهم هما نحضنها هي وكتر، كيما نضربهم هما نضربها هي، بصح الضرب تاع التربية ماشي الضرب نتاع الحقرة. نبغيها ونموت عليها، نبغيها تخرج لي قارية، تخرج لي قافزة كيما ولادي، وكنت شوية قاسية عليها، نبغيها تخرج مربية قارية. المهم كان عندي حلم كبير أني خرجها إنسانة ما شاء الله، واختي تفرح بيا في هذاك القبر. أختي خلتها لي أمانة، ولادي عندهم باباهم يخافوا منه، نضربهم مرات ومرات نخبر عليهم، بصح هي ما نبغيش يحط يدها عليها. يعني الزوج تاعي يضرب ولاده، بصح الطفلة هذه اللي جبتها مريم مو حال نخليه يحط يدها عليها، انا اللي نضربها ولا انا اللي نربيها. نزعف عليها ومرات نكون قاسية اكتر، باسكو ما عندهاش اللي تخاف منه واحد اخر غير انا اللي نعاقبها. ولادي الاخرين كي نقول لهم بوكم يتصنتوا،
بصح هي عارفة باللي هو ما يحطش يده عليها شوية، تبغي تبين روحها. كما قلت لكم، راجلي اصلا نهار الاول حلفت ليه، قلت له شوف بنت اختي امانه عندي، حل عينك تحقرها ولا تمسها. ومسكين جامي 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 حط يده عليها ولا زعف عليها ولا قزحها، يخاف ربي فيها، يعاملها كيف بناته. جامي حسسناها باللي يتيمه، نشرو لها غير العزيزه اللي تبغيها تحضر. المهم عوضنا لها النقص تاع هذاك الاب وتاع الام تاعها، وكانت عارفه بالحقيقه. المهم المشكل كامل مشي هنا. المهم كبرت ودخلت لي لسن المراهقة، شيبتني وشيبت لي راسي، ولات تدور لي مع الشاشرة، هبطت لي في المعدل، ما تقراش، طبايعها فسدو كامل، ولات ما تتصنتش. المهم حسيتها بدات تعييني وتعبني. واحد المرة حكمها راجلي كان برا، حكمها خطرة راكبة فوق الموطو مع الشاشرة، وقداه من خطرة نحكمها في الزنقة تهدر مع الشاشرة. ما نكذبش عليكم، كنت نحكمها بالشطرة بنقتلها، نبردها راوة، نخرج زعافي فيها باش تحبس لي هادو الطبايع. بصح شوفوا شو زادت وكيفاش ولات تدير. ربحت الباك وطلعت للجامعة، هنا زادت هاجت اكتر واكتر، ولات تدور لي بالجماعة اللي يبيعوا لا دروغ، ولاو هما يرسلوها تبيع لهم ويخلصوها، رغم اني الدراهم ما نشدهمش كامل عليها. اني عارفه بلي تقولوا لي نقص تاع الاب ولا خليتي راجلك ما يخليش يضربها، لا غالب امانه، وقالت لي بلي تهلاو لي فيها، ونعرف بلي راجلي يده شينه الا قضبها ما يطلقهاش. كما قلت لكم زادت هاجت لي اكثر واكثر، ولا تدولي بالجماعه تاع لا دروغ. المهم صاي عياتني بزاف بزاف. هادو غير الاشياء المهمه اللي حكيتها لكم، بلا ما نقول لكم الترجيع تاع الهضره والطبايع اللي ديرهم في الدار. بصح درك نحكي لكم الايجابيات تاعها. خلينا بصح اخر ضربه صرات لنا هي اللي كامل يعني عليها الحكايه كامل، وخلاتني نخمم نرسل الحكايه تاعها. واحد المره في الليل على 2 تاع الصباح جانا واحد السكران وقعد تحت البالكو ويعيط باسمها، بهدلتنا قدام كامل الجوارين، وبدا يرفد في الحجر ويقايص في البالكو تاعنا. انا هنا صي ما قدرتش. ولدي الكبير اللي في عمره 16 سنه ماضي يجري للكوزينه، رفد لي خدمي وبغى يخرج لي لبرا، مزيه مزيه ومزيه ربي اللي فقت به. رحت نجري ليه ونحبس فيه، قال لي صاي عييت اليوم نكت له. قلت له والو ما عييت، نحبس فيه والو، راني نقول لكم. قعدت نصقي الرب اللي خلقني، قعدت نصقي بالصوت العالي، خفته يباصي على جالها. المهم الحمد لله يا ربي كان واحد من الجوارين سمع ذاك البنادم اللي كان يعيط باسمها من قبل بشحال. قلت لكم هو بطا معينا نقارعوا له يروح والو، قاعد غير قايس بالحجر. واحد من الجوارين عيط لا بوليس، ما جا يخرج ولدي، لا بوليس كانت التم. الحمد لله تفكت هذيك الليله، وكل واحد راح في طريقه. لو كان راجلي في الدار وشاف هذيك التبهداير والحاجه اللي صرات، كون حاوزني انا وياها. وصيت ولدي قلت له ما تحكي والو لابوك، ما تحضرش كامل. اكيد راح تقولوا لي غلطه كي تدسي عليه، ما راحش ندس عليه، بصح نحكي له بطريقه اللي ما تخليش يغضب ولا تخليه كاش ما يدير فينا. المهم جا الصباح، كي جا الصباح قلت لها شوفي هذا نهارك التالي عندي، لمي كامل صوالحك وروحي نديك عند جدك، جدها تاع بوها، يعني جدها اللي جامي سقسى عليها تاع الاب تاعها ربي يرحمه. قلت لها راح يباصي خوك في جرتك، ربيتك كبرتك بالزايد عليا، راح تكرهيني في النهار اللي جبتك فيه. ناضت تبكي وتزقي وقفلت الباب على روحها وقعدت تندب لي التم. انا كي سمعتها تبكي وتشهق التم تفكرت اختي ربي يرحمها والوصايه تاعها. ندمت كامل اللي قلت لها هاك، وغاضتني بزاف. ما نقدرش نمدها بعد ما كبرتها وتعبت عليها وكبرتها ورديتها مرة، راهي عزيزة عليا بزاف، بلاك اكتر من بناتي وولادي كامل. ولادي سمعوها تبكي وسمعوني نقولها بلي راح نديك لدار جدك، قاعدوا يبكوا ويشهقوا عليها. هما ما باغينها تروح، وهي ما باغيه تروح، ما باغيه تهني روحها. حتى انا ما جنيش باغيتها تروح. كما قلت لكم
راني راضية عليها وراضية نعطيها عينية، المهم تتربى وتخطيني من الشاشرة والمشاكل اللي راهي دير لي فيهم. راح تقولوا لي جربي هضري معاها، جربي لزيها ليك. بالعكس لازتها ليا ونحكي لها كل شيء وتحكي لي كلش، بصح ما تتصنتش، جايه دير رايها وتروح للطريق العوجه. ما نعيا نلز فيها وننصح فيها والو، تصر كل ما تنصحيها تصر لك على الخطأ، رغم انها فاتت مرحله المراهقه، راهي في الجامعه دروك وراهي قد الزواج. المهم والله لا تعبت نفسيا معاها. داك النهار داري قامت ما قعدت. الحشية بعد ما بكات وشبعت بكى، خرجت من هذيك الشومبرة وجات خارجة. قلت لها وين راكي رايحة يا لاله؟ حقرتني وما بغاتش ترد عليا. عاودت لها الهضره، وين راكي رايحة؟ قالت لي ياك حاوستيني، شدخلك فيا وين راني رايحة؟ قلت لها دخلي خلي حتى يجي خوك يديك وين ما بغيتي. قالت لي لا خلي ولادك عندك، وجات خارجة في وجهي. رحت لها جريتها حكمتها من الشعر ودخلتها للدار، حكمتها بالتيو، قتلتها بمعنى الكلمة. قلت لها يعيطوا عليك الزوفر في نصاص الليالي وبغيتيني نسكت لك؟ خوك الصغير شعراوي باصي على جالك وعلى جرتك، وباغيتني نسكت لك ونخليك ديري رايك. كون جا الراجل لهنا كون راه طلقني ولا حاوزني بيك بيا. رحت لكوزينتي ندير الفطور وخليتها تشهق في شومبرتها. بعد ما طلقتها وخليتها تبكي، شادرت راحت عيطت لجدها اللي هو بويا، وقالت له باللي راهي حاوزتني ومن بعد ضربتني. جاب بويا للدار وقال لي كيف حاوزتيها وكيفاش راكي تضربي فيها، علاش راكي حاقرتها، راهي كبيره وراهي مرا. قلت له شوف بنتي ونربيها كيما نبغي، اختي هي اللي وصاتني عليها. وبديت نحكي له شدارت وش راهي دير، ومع من راهي تدور، وش راهي تبيع، ومع من راهي تسلع لي في الهضروق، ومع من راهي تدي، وش صرا، وشكون جاي يعيط لها في الليل. بويا حل فمه نخلع. قال لي وما راهي دايره المقلوعه، كاع هذا الشيء راهي دايراته. قلت له واه وما شفت والو الهضره اللي راهي ترد فيها لهنا في الدار. قال لي شوفي نقترح عليك زوجيها وصايي. قلت له شوف ما راحش نجيب لها انا مكتوبها بالسيف، وما نقدرش نفرصي عليها واحد هي ما راهيش باغياته، ندي ذنوبها حياتها كامل. وبغيت نحكي لكم غير شويه من محاسن تاعها ولا الايجابيات تاعها، باش ما تقولوليش باللي راكي تحاربي فيها ومين مشي بنتك راكي تهضري عليها كيما هاك. شوفوا راهي بنتي وانا اللي كبرتها من اللي كان في عمرها 3 سنين، راهي مرا دروك. هي صح فحله ونعول عليها، ذكيه كيما امها. كي زيت بنتي التالية مرضت وحكمت السبيطار لمدة شهر كامل، هي اللي كانت تبات معايا في السبيطار لمدة شهر، وهزتني وقايمة بيا وتطيب في الدار وتجيب لي. كان عامها تاع الباك وجابته في عامها. الصراحة كي نمرض نلقاها قايمة بالدار وبخاوتها، تطيب بلهم، تغسل لهم قشهم، تسيق الدار، وخاوتها يموتوا عليها وتقريهم وحاسبينها أمهم التانية. وجاية مرات تحترمني ومرات لا، وتخاف مني خطرات كي نزقي عليها، ومرات كي نتقابضوا ونكونوا في نقاش وما تكونش متقبله الهضره تاعي تقول لي سكتي عليا، اصلا انتي ما راكيش ماما، راكي خالتي وما تدخليش روحك فيا. قلت لها شوفي نسامحك في كل شيء، غير في الشرف ما نسمحلكش. ما عرفتش كامل شندير معاها باش تبعد لي هادو الشاشره وما تزيدش تدور لي بالدراري والشاشره. تقولوا لي عاقبيها، صح جربت وعاقبتها وقلعت لها التليفون. شدارت راحت جابت لي تاع صاحبتها. جربت معاها كلش، الهضره، المحبه، الزعاف، التيو، قلعت لها التليفون، بصح والو. طبايحها راهم غير يزيدوا يفسدوا وراهي غير تزيد تهيج. قلت لها لا عينك في الزواج قولي لي ونزوجك بهذا اللي راكي باغياته. قالت لي لا ما نتزوجش نقعد لك هنا. واحد المره لقيتها بدات تتكالمه وقلت الحمد لله يا ربي اللي هداها لي ربي. كنت غير ندعي في ربي كل يوم، نقول يا ربي ثبتها، يا ربي خليها مطيعه، يا ربي كالميها لي، يا ربي مالها هذه البنت راهي امانه عندي، عاوني في تربيتها ما بقاش قد اللي فات. يا ربي اعطيها زوج حليلي اللي يريحني من تعبها ويريحها ويهنيها في حياتها.
نلقى البنت الحمد لله يا ربي اتكالمات، ولات عاقله، ولات تتقصر معايا، ولات تتعاوني في الكوزينه، ونقول لها ديري ديك ديرها، حبست الجماعه تاع الشاشه. المهم فرحت بها بزاف، وقلت الحمد لله بدات ترزن وبدات تثقال. واحد المره ولات تسقسي فيا، ولات تقول لي بلي ماما كي ماتت كان عندها الذهب ما عندهاش، بدات تسقسي فيا على امها شا خلات. قلت لها شوفي، امك خلات ماشي ما خلاتش، تقاسمت هذاك الذهب اللي خلاته، تقاسمناه لك انتي واختك، خلينا اختك شويه راه عند جداك اللي هي ماما امي انا، خليناه للبنت الكبيره، والنص الزواج قلت لها راه عندي بصح ما نمدهلكش حتى نهار اللي تتزوجي ان شاء الله ونشوفك عروسه. قالت لي تسمى ذهبي راه عندك؟ قلت لها واه راه عندي، ما نلبسه ما نخرب لك فيه ما نجبده، كيما مدوه لي راني لمته ودساته حاطته في الماريو حتى النهار اللي تتزوجي نتجبده ونعطيه لك، ما تخميش كامل. قالت لي صحه، وكملنا قصرتنا وعادي. واحد النهار صباح ربي نط نطيب القهوه باش نوضهم وما يقراو وهي نوضها للجامعه تاعها، نلقى البنت صباح ربي ما كاش، صباح ربي ما كانهاش، بالك راهي في الطواليت، بالك راهي في الدوش، بالك راهي في البالكون، ندور ما لقيتهاش كامل، نعيط لها في التليفون يصوني بصح ما كاش، كيما نقولوا التليفون في ودني نسمعه يصوني بصح ما يصونيش داخل في الدار، يعني راهي برا الدار ولا بعيده على الدار. قلت بالك راه سيلونسيو، رحت نحوس ما كان والو. نوض خوها قلت لها ما شفتهاش، قال لي لا ما شفتهاش. نوض اختها الصغيره قلت لها ما شفتيش مريم، قالت لي لا ما شفتهاش. بديت نعيط والو. بناتي سقمتهم ورسلتهم يقراو، هو تاني ولدي راح يقرا، انا قاعده نقارع لها كاش ما تبان والو، فاتت الوحده فاتت الزوج فاتت الثلاثه، اوه صيد الحاله ماهيش نورمال. عيط الراجلي قلت له شوف مريم راهي ما بانتش، راهي من الصباح 7 تاع الصباح نوض نطيب قهوه ما لقيتهاش، وتليفونها راهي صوني مانيش عارفه كاع شكاين. عيط لبويا قلت له ما جاتش عندك مريم، قال لي لا ما جاتش. بديت نعيط لافامي قالوا لي كاع ما جاتش، لدرجه وين عيط حتى لجدها اللي جامي سقسي عليها تاع بوها، قال لي ما جات عندي، ما نعرفوها في وجهها، ما تسقسينا عليها ما تخبرينا عليها، راهي بنتكم اديتوها كملوها خلوها بنتكم، ما تهضرون عليها ما تعيطونا ما تصدعونا ريصانا بها. قاعده نقارع والو. قلت راجلي جا قال لي لازم نبلغوا الشرطه. راح بلغ الامن وديكلارا باللي البنت ما راهيش كاينه، تليفونها من بعد تبلع ما لقيناهاش. هنا تشوكينا قلنا البنت كيفاش صرا لها، استعقلت، خونوها جاو داوها، كيف خونوها هي وخلاو خاوتها، ما فهمنا والو. عاودنا على 6 تاع العشيه ولينا نبعثوا لها في الميسنجر، ولا تشوف الميساج اللي نبعثوه لها تشوفه بصح ما تردش، اللي نبعثوه لها تشوفه بصح ما تردش. وين راكي؟ شراكي ديري مع مراكي؟ رانا نحوسوا عليك، تقلقنا عليك، غير تشوف بصح ما ترد علينا والو. هذوك لي ميساج كامل مديناهم للشرطه، وهما خدموا خدمتهم وعرفوا المكان اللي راهي فيه. المهم راحوا طاحوا عليها وين ما راهي، قعدوا يحوسوا عليها، يعني يحوسوا عليها، هما راحوا جابوها. وين لقاوها في لاري بيها بكابتها، وهذه اللاري جايه بعيده على البلاصه اللي يسكنوا فيها، في لاري قاعده بكابتها. قالوا لها وين راكي رايحه؟ قالت لهم راني قارع الواحد. قالوا لها شكون هذا؟ قالت لهم فلان. علاه راكي تقارعي له؟ راح للبيجوتري بيبيع الذهب ويجي نروح انا وياه، كنا بين نروحوا نحرقوا. قلت لها شاويله بغيتي تحرقي والذهب تعمل؟ قالت لي ماشي ذهبك ذهبي انا. ذهبها راحت خوناته من ماريو وراحت مدته هذا الواحد باش يبيعه وتحرق هي وياه. هو وصلها اللاري قال لها قارعي لي لهنا دوك نبيعه باش نحرقوا بالدراهم، وكي نوصلوا تقعدي في الامان تاعي، انا اللي نحميك. يعني هي تحرقها بالدراهم وهو يضمن لها الامان كي توصل للغاد. خلاها في لاري داك الذهب وما بانش كامل، واصلا كون جات تفهم هذاك الذهب ما يحركش زوج بني ادم، الا حرك غير واحد. السيد باع الذهب وعطاها وخلاها لتم، ما هي بذهب ما هي بوالو، عطاها درس كبير بزاف في الحياه. دروك صاي ما نجمهاش وما نزيدش ندير فيها الثقه باش تقعد لي في الدار، ما عرفتش كامل كيفاش ندير معاها. بويا قلت له نمدها لك، قال لي شوفي راني كبير وما نطيقلهاش، انتي صغيره وما قدرتي لهاش، كيف انا كبير ونقدلها. جدها تاع بوها قال لي ما نستحقهاش،
وراجلي قال لي هذه اللي خونت الذهب تاعها يجي نهار وتخول لك ذهبك، ما نستحقهاش في الدار. قولوا لي دروا كيفاش ندير معاها. كانت هذه هي حكاية اليوم، فيها عبرة وفيها مشكلة وفيها طلبت منكم أنكم تعطوها اقتراحات وحلول للقضية تاعها. نقول لكم هذه الحكاية بارطاجيوها باش الناس تستفاد منها. ما تنساوش الجيم، اشتركوا لي في القناة، بارطاجيوا لي هذا الفيديو، وإن شاء الله نتلاقاو في قصة جديدة.